السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم ياسين داتا سوفتوير. توجور كنحاولو نبارطاجيو كيلكو كونيسونس ابروبو دي ويندوز 10. دونك غادي نشوفو كومون ريديمونسيوني لي فينيات. شنو هما لي فينيات؟ هما هادو هما اللي كنلقاو هنا، هما كوريي، ميديا ستور، ميديو، نيوز، سكايب، انسي دو سويت. دونك مثلا بغيت نغوديمونسيوني هذا، كنكليكي على بالبوطون دروا. بغيت نحيدها من الموني ديماغي، كندير لها ديطاشي متبقاش تبان. مثلا هادي ميديو هاهي مبقاش كتبان، طارت. شحال مكنستعملهاش بحال دابا مثلا هادي نيوز تاهي ندير لها ديطاشي. هادي مثلا ندير لها غوديمونسيوني. كاينه بوتيت فينيات، هي فينيات لارج، غروند فينيات بغيت نكبرها ولا نرجعها صغيره. كانت لارج نرجعها موين بحال هادي تاهي نرجعها موين، انسي دو سويت. نقدر ندير لها مثلا كاين بلوس ديزاكتيفي لا فينيت ديناميك، ايبانغلي على بار دي طاش، بارامتر لي زابليكاسيون. الا بغيت نحطها في البار دي طاش، ايبانغلي على بار دي طاش، نحطها هنا على بار دي طاش يد التحتانية، ها هي تحطات. بالنسبه اللي كيقلبوا على مايكرو ستور، كتدخل هنا كتشوف لي فينيات، كتغوديمونسيونيهم، كتقدر تسوبريميهم يعني ديطاشيها من المنيو، وكتقدر تيبانغليها في لابار دي طاش، وتقدر ديطاشي هاد ليكون من لابار دي طاش. بالنسبه للمنيو ديال الغوديمونسيونمون، كاين فيه البوتي، المويان، لارج، الكرون. كيف ما شفنا تقدر تسيليكسيوني هذيك الفينيات، تقدر ديسيليكسيونيها، وتقدر تيبانغليها في لابار دي طاش، وتقدر ديطاشيها. دونك هذا هو لا ديفيرونس. تحيدوها من لابار دي طاش، نرجعو للبيرو. اون فوا كتكليكي هنا في لو فيد كتخرج من هنا. دابا طلعت ليا المنيو ديال لاكاي، كنكليكي هنا بالبوطون غوش كتهبط، اولا كندير ايشاب. الا درت ايشاب كترجع لا ميم شوز. دابا بغينا ندير واحد لابليكاسيون في ليكرون ديال لاكاي، يعني لي زابليكاسيون كاملين مكيكونوش في ليكرون داكاي، كيكونوا شي وحدين في لا ليست الفابيتيك افيشي. كنكليكيو على مثلا توت لي زابليكاسيون، مثلا هذه ابليكاسيون كروم خاصة بكروم، نشوفو هذيك توت لي زابليكاسيون، هما لي زابليكاسيون كاملين. هادو هما لي كيبانو، كنبقاو نسكروليو. هادو هما لي زابليكاسيون. الا بغيت نزيد شي وحده بحال دابا هنا، هادي فيها ديطاشي دو منيو ديماغي، غوديمونسيوني بلوس، نقدر ديزانستاليها من هنايا. هنا كنكليكيو على منيو ديماغي، كنلقاو لي زابليكاسيون فونكسيوناليتي.
les applications. مثلا هاد الفوتوشوب نكليكيو عليها، كليكينا على البوطون دروا، هاهي درنا لها مثلا ايبانغلي موني ديماغي، ايبانغلي او موني ديماغي، هاهي غتزاد في هنا. نقدر نحيدها، نغو ديمونسيونها، ديتاشيها. دونك مثلا اكروبات ريدر، ايبانغلي او موني ديماغي، هاهي غتزاد هنا. دونك اين فوا نكليكي بحال بلا نبقى نقلب عليه، هاهو دونك هادي هي لا فينيات كتزاد هنايا. كنقدر ناجوتيها، نقدر نحيدها. بيان. دونك هنا بحال دابا في البير كنقدر نكليسي هادي فما بغيت، نحطها هنا نحطها هنا. كنقدر ندير ليهم مثلا تخيي باغ نو، هما كيتقلبوا. نقدر ندير لهم تخيي باغ طاي، نقدر ندير لهم تخيي باغ تيب ديليمون، نقدر ندير لهم تخيي باغ موديفي لو، يعني اخر موديفيكاسيون. وندير الافيشاج هنا غروند ايكون، بغيت ندير غروند ايكون، ندير ايكون مويان، ندير بيتيت ايكون، ايكون مويان. كاين réorganiser automatiquement les icônes, aligner les icônes sur la grille, afficher les éléments déjà cochés. كاين مثلا هنا دي زابليكاسيون هنا مفتوحين، مثلا هنا ندخل هنا مثلا بلاي ستور، مايكروسوفت ستور، ندير لها ايبانغلي لا باغ دي تاش. دونك ملي كان ايبانغلي في لا باغ دي تاش، ندير مثلا هنا سكايب بلوس ايبانغلي لا باغ دي تاش. نقدر نحطها حتى هي سو بيسي ولا اورديناتور. دونك هنا كنقدر نبدا نسويتشي ما بين هذا، نقدر نبدل شونجي، نحط هادي، بغيت نحط هادي هنا مثلا، ولا بغيت نحط هادي هي الاولى، ولا بغيت نحط هادي هي الاولى. يعني اون فوا كنكليكي عليها بالسوري بالبوطون غوش، كنبقى مكليكي وكنجليسي كنحركها فما بغيت، اي بلاصه بغيت. هنا افيشاج ديال لي طاش، هنا فاش كيكثروا لي فونيتر، مثلا غنحاول نفتح هذا، غنحاول نفتحو عاوتاني تاع ديسكتوب.
نحاول نفتح هذا، نفتح مثلا كروم. دونك هنا هذا كيبدا يتحرك، كنبداو نشوف كاع دوك لي زيكون ولا لي فينيات اللي مفتوحين ولا لي فينيتر اللي مفتوحين. بغيت نسد من هنا، نسد من هنا، نسد من هنا، نسد من هنا. دونك غنبدا نسد من هذا فينيتر كروم، نسد هذا تا هو. نقدر نديتاشي من هنا، نديتاشي هذا من هنا، ونديتاشي هذا تا هو من هنا. كنخلي غير دوك اللي باغي نخدم بهم. دونك نخلي غير دوك اللي باغي نخدم بهم. دونك مثلا الا كانوا عندي بزاف اللي مفتوحين، مثلا غنفتح هنا، غنفتح هاد سو بي سي، غنفتح الكورباي، غادي نفتح بانل دو كونفيغوراسيون، غادي نفتح هاد المكتب. دونك الا بغيت نسويتشي، مثلا نفرض ما عنديش لا سوري، بغيت نسويتشي ندوز لا فين، كنكليكي على الت وطابيلاسيون، كيبدا يعطيني فين غادي نمشي. بحال بغيت نبدا كنكليكي على الت اونفونسي، وكنبدا نسويتشي ما بين لي فينيتر طابيلاسيون، هي اللي الفوق تكون فوق هذيك ديال الماجيسكول، كورباي سو بي سي اكسبلواتور دي فيشي، ونطلق وكندخل لها. دونك هذه الطريقه. دونك فاش كنبغي ناكتيفي ديك لا فينيتر كنغولاشي هذيك لا توش او مومون، يعني سيت فينيتر يسيليكسيوني. فاش كنسيليكسيونيها كنطلق، نعاودها. دابا كليكيت على الت ونكليكي على طاب، بحال دابا بغيت نفتح كورباي، انا وصلت ليها. دابا باقي مكليكي على الت وطلقت الطابيلاسيون، انا غادي نطلق كلشي باش ندخل كورباي. دونك انا نحاول ندير ليها نسيليكسيوني كلشي. لو بغيت نسيليكسيوني كلشي كنسيليكسيوني بكونترول ا اون ميم طون، كنكليكي على كونترول ا وكندير لهم سوبريمي، دي زيليمون كاملين سوبريميهم. اولا ما بغيتش ندخل من هنا، كندخل مثلا كورباي، كنكليكي على بالبوطون دغوا، كندير ليه فيدي. علاش هاد فيدي غريز؟ حيت ديجا الي فيد. مثال غنكريو واحد الدوسي، غنصيفطو للكورباي. شوفوا ليكون ديال الكورباي كي داير دابا. اون فوا غادي نصيفطو للكورباي غيتبدل الشكل ديالها، بحال غتولي عامره السله. غندير ليه سوبريمي. شوف الكورباي دابا ولات تبدلت ليكون، بحال ولات عامره. نقدر ندير لها دابا درت ليها فيدي، ها هي فيدي دابا ولات اكتيف. نقدر ندير ليها فيدي غتخوى. فوالا. دونك كنتحكم في البيرو ديالي كيف ما بغيت. بحال دابا هادي بغيت كنت حاطها هنا، بغيت نرجع هنا تبقى حدايا. هادي نحطها هنا بان كونفيغوراسيون كورباي سو بي سي. دونك هادي هي الطريقه. هاك الطريقه كتنفع فاش تقدر تكون تاتش باد ديال بيسي خاسره، ما عنديش لا سوري ولا لي بور خاسرين. دونك كنستعمل هاد القضيه، كندير سويتشي مثلا هنا حتى الطابيلاسيون كتنفع بزاف. دابا انا كنكليكي على طابيلاسيون ديماغي، ها هي مشات لبارلي ا كورتانا، مشات لافيشاج دي طاش، مشات للاكسبلوراتور، مشات لي كونتاكت، مشات لديك التمبيراتور الى اخره. غتمشي افيشي دي زيكون كاشي،
دونك هاد لي زيكون كاشي مثلا عندي هذا نقدر نافيشيهم الا بغيت، نقدر منافيشيهمش. اوكي فين مشات؟ تري بيان. دونك الطابيلاسيون كتنفع. دونك هادو كيلكو زاستيوس باش دابا مثلا غادي نكليكيو هنا في البيرو، نديرو كري واحد الدوسي، نكليكي بالبوطون دروا في البيرو نوفو دوسي، فوالا نسميوه دوني 1. اوكي كري واحد نوفو دوسي اخر، دوني 2. دونك هاد دوني 1 دوني 2. مثلا الا بغيت هنا مثلا نبدل غونومي، ها هو دابا الدوسي اللي كرييت بغيت نغونومي، كنكليكي عليه هو كنسيليكسيونيه بالكوش، كليكي عليه بالبوطون دروا غونومي. بحال دابا مثلا درت واحد الخطا هنا في لاكسون، غادي ندير اكسون ولا نمسح اللي قبل منا ونزيد هنا دوني 1، وهنا حتى هي نشونجيها الى غونومي الى دوني 2، ندير او دونك شونجمون دو نون هما تبدلو دوني 2 دوني 2. لا انا باغي غادي ندير لها غونومي، ندير لها دوني 1 فوالا دوني 1 كريات ليا حيت تسمات دوني 2، نسميها غير دوني 1. فوالا دوني 2 فوالا. نقدر نسميو نفس الدوسي نفس السمية، ولكن اوتوماتيكمون كيمشي كيدير واحد كيزيد واحد 1 ولا 2. دابا مثلا هاد دوني 1 ندخلو ليه غنحطو فيه فوي دو كالكول، مثلا غندخلو نكليكو نوفو نديرو مثلا ارشيف وين غار، غندخلو نديرو دوكيمون تكست، مثلا دوكيمون وورد، بريزونطاسيون مايكروسوفت باوربوينت الى اخره. مثلا نسدوه ندخلو لدوني 2 لا ميم شوز، كليكيو على نوفو ديرو ارشيف في دو كالكول دوكيمون تكست مايكروسوفت اكسس بريزونطاسيون. المهم هادو باش متبقاش واحد المشكل في الديبلاسمون، حتى انا دابا غندير ديبلاسمون، يعني نحاول نسمي نكليك على مثلا هاد نوفو ارشيف وين راه، ونعطيه واحد لو نو مثلا وديما كيبقى ليكستونسيون زيب، هذا تا هو نعطيه واحد لو نو نديرو ليه هذا نديرو ليه تا هو هذا نسميو تا هو هذا نسميو يعني هاد الاسماء غير الياتوار في دوني 2. نعم دابا هما بحال دابا بغيت نفتحهم بجوج، نسد هذا ونجي ونفتح دوني 1، هما دابا مفتوحين بجوج، انا كنسويتشي كندخل دوني 2 كندخل لدوني 1.
دابا لنفرض اني بغيت من دوني ان نشدهم هادو كاملين، اما كنسيليكسيونيهم كنشد لا سوري نكليكي بالبوطون غوش ونسيليكسيونيهم كاملين كنبدا طالع هكا، ولا كنبغي نسيليكسيوني كلشي كندير كونترول ا، كونترول ا لي راكورسي، وكندير ليهم اما كوبيي اولا كوبي. كوبي يعني كنخلي واحد الكوبي هنا، كوبي ما كنخليش كاع من كوبي. ولا مثلا انا غادي ندير ليهم هكا، غادي نهزهم، غادي نجليسيهم كاملين، غادي نحطهم هنايا، ما تحطوا كاملين. رجعنا لهداك دوني غادي نلقاهم ما كاينينش، درنا ليهم ديبلاسيناهم. فاش كديبلاسيهم بحال كوبي، بحال كدير كوبي. دونك هادي طريقه. مثلا بغيت نهزهم نرجعهم، لا بغيت ندير نسيليكسيوني كلشي، ولكن عندي غادي نختار غير كيلكو دوسي، غندير كونترول ا ونبقى مكليكي على كونترول، نبقى مكليكي على كونترول اونفونسي، وندير سيليكسيوني هادوك اللي ما بغيتش نديهم معايا، ندير ليهم هادو كوبي، نرجعهم فين كانوا. فوالا نقدر ندير ليهم كونترول ا، ندير ليهم كوبي، لا درت ليهم كوبي ما غاديش يبقاو. غندير انيولي لو ديبلاسمون الاول، هما رجعوا فين كانوا، انا غادي نرجعهم، ندير ليهم كوبي، سيليكسيونيهم كاملين، غندير ليهم كوبي، وغنديهم دوني دو. الفرق هو غيبقاو هنا في دوني ا، ومشينا لدوني دو غادي نلقاهم هنا. دونك هذا هو الفرق ما بين كوبي وكوبي. والديبلاسمون كيف شفتو نقدروا نديرو كوبي ولا كوبي، ولا نهزو دوك لي دوسي اللي بغينا ونجليسيهم. مثلا دابا بغيت نهز هذا نشدو نجليسيه، نديه لدوني دو، كنشدو كنجليسيه حتى كيبان ليا هاد. باش ندخل شوف اش غادي يعطيني، هذا حد ديجا كاين. شوف الميساج اللي غيعطيني، قال لي déplacement d'un élément de données 1 vers données 2, la destination comprend déjà un fichier nommé nouveau archive WinRAR zip.zip. déjà كاين. قال لك واش تغومبلاسي لو فيشي dans la destination. كتبقى بعض المرات تكون تكوبي في الفيشي كيكونوا ديجا كوبيتي، وبغيت كيكونوا فيشي بزاف ما تبقاش عارف راسك واش كوبيتي ولا لا. دونك اش كدير، remplacer le fichier dans la destination, la ignorer ou la comparer les informations relatives aux deux fichiers. دونك فحال في هاد لوكا نقدر ندير غومبلاسي، ولا نقدر الا بغيت نخليه ندير لي مثلا نديرو ignorer. فوالا كاين لا ديبلاسمون ولا والو. ندير لي مثلا هنا ندير لي كوبيي، ندخل هنا وندير لي كولي، ندير هاد المرة غومبلاسي. غومبلاسي بحال كي غومبلاسي، هذا في 1 كيلو والاخر في 1 كيلو كي غومبلاسي. شوفوا هاد الثالثة كوبيي، نجيو نديرو لي كولي، نختارو هاد كومباري، قال كي الفيشي فوليفو كونسيرفي، فينا ولي باغي تخلي، واش هاد القديم هذا اللي فيه 22 اوكتير 24 هما في لا دات لا ميم دات، فيشي ديجا دون دوني دو، واش بغا تخلي هذا ولا بغا تخلي هذا. انا نقول لي فيشي دو دوني خلي هذا كونتينيي صافي، خلي لي الدوسي ديالي. دونك هادو دي تخيك اللي مهمين كيسهلوا عليك الخدمه في الديبلاسمون ديال لي دوسي. دونك انا غادي نسد هاد لي فينيتر. دابا هذا اللي بغيت نصيفطو للكورباي غندير ليه سوبريمي نيشان، لاحظوا معايا الكورباي هي خاويه، غندير سوبريمي. الا درت سوبريمي غادي يمشي نيشان للكورباي. الا بغيت نرجعو غادي نرجعو. شو الكورباي كي غتولي دابا، الا دخلت الكورباي غادي ندخل غادي نلقاه.
شنو لا كليكيت عليه مكيبغيش يتفتح، اش كيعطيني؟ ريستوري. ريستوري نرجعو للبلاصه اللي كان فيها. انا غندير ريستوري، ما غاديش يبقى في كوفي، غادي نرجع للبيرو. فوالا هاهو، هادي مهمه، يعني اللي متردد باش يسوبريمي لي دوني ديالو واش ديفينيتيفمون ولا لا. بغيت مثلا نحيدو ديفينيتيفمون، واش كندير شيفت واحد راكورسي، شيفت ديليت، كنسيليكسيوني ندير لي شيفت قالك فوليفو فريمون سوبريمي سو دوسي دو فاسون بيرمانونت، غندير لي وي، مبقيتش باغي. حتى الكورباي ما غيمشيش ليها، كليك على كورباي ما لقى فيها والو. هذا تا هو ندير ليه لا ميم شوز، شيفت ديليت ولا سوبريمي، تا هو غندخل الكورباي ما لقاش، صافي مشى، ما نقدرش نريستوريه. نكتفي بهذا القدر، تنكملو في فيديو اخر ان شاء الله.